زي أنا عشت في وسط أسرة الحمد لله ميسورة الحال. بسكليت كان عندي مرسيدس بسكليت صح BMX. لما كبرت سيارة كان عندي سيارة، لكن هو الله وحده الذي يدوم ولا شيء له. استاءت الظروف. طول عمري كنت سيد نفسي، عمري ما كنت بوظيفة أبدا، ولا كنت أتوقع إني بيوم من الأيام أتوظف، لكن زي ما حكيت لكم شاءت الأقدار وساءت الظروف فاضطريت أكون موظف. صدقا إخواني لما دخلت عالم الوظيفة ما شعرت بنفسي، شيء مش متعود عليه، شيء حسيته مع احترامي للكل طبعا هذا إحساسي بالداخل، إحساسي لإلي. حسيت إني أنا بنهان وبندل لأني مو متعود، لسه أبعد من الصفر بالنسبة لإلي. أنا اتحملت ألم الوظيفة وألم الروتين تبع الوظيفة والبهدلة والمهان من المدير والمسؤول، وروح وتعال. صفة الأمر اللي أنا متأكد مليون بالمية ولا شخص بالقاعة هاي بحب صفة الأمر تتوجه يا فلان قوم تسعى. وبالنسبة لي كثير فيها مهام لأني ما تعودت عليها. أجاني توم ولا مستر أحمد أجاني دوام، أنا أجاني توم بس قبله الحمد لله رب العالمين. التوم هدول أجوني امرأة كان عندهم مرض الربو اللي هو الحساسية بالرئة، ما بيتحملوا غبرة، ما بيتحملوا قطرة، ما بيتحملوا أي شيء، بدهم دائما وأبدا جو نقي. تعلمنا في يوم من الأيام كنت أنا في الوظيفة، إني أخ ممرض اللي هو باسم الرماوي اللي هو كان أبلايني بالشركة السابقة، أخذهم على مركز صحي بالمفرق. إحنا سكان الصيفة وبتطلع فيهم على المفرق، طبعا بواسطة عند دكتور أمريكي في مركز صحي بخصوص لأمراض الربو. بتفاجئ بتلفون لو بقول لي أخوي ابنك عبد واحنا ماشيين في الطريق اخطر واضطرينا نفوته على المستشفى واحتمال يموت. يعني واحد من الاثنين بده يروح. وانا بالوظيفه بمكان عمل توجهت للمدير، ما بدي اساله الله يذكره بالخير مع انه ما يعمل مع خير. اسمه ابو اياد، قلت له ابو اياد انا ابني مخبر في مستشفى الاطفال بالمفرق وبضطر بدي اطلع له وبدي اخذ معي الباص لانه بدي اصل. رفض. توقعوا شو بدها تكون ردة الفعل من شخص ابنه على وشك الوفاة مش قادر من الوظيفة. والله بقيت ابني مشكلة لأنه والله العظيم الوظيفة ما وقع. جبت له واسطة من هون واسطة من هون فرفض. رجعت لسيارتي وقعدت أبكي وأبكي وأبكي والله طفل موجوع ما بكى بكى. ليه حتى كمان
الحمد لله رب العالمين على كل حال. ما قدرت اطلع بالنهايه من الوظيفه. رد اتصل في اخوي لاني انا طلعته من المستشفى على عقد الخاص لانه ما في عندهم الاجهزه الطبيه اللي يقدر الولد ينام عندهم ولو ليله. تزول مرحله الخطر. نقلنا على مستشفى البشير لانه صدقا فلوس ما في. عالج قليل ما في. الحياه الكريمه اللي عايشني اياها ابوي الله يخليه اياه ورثتني شيء حلو. اعطاني كل شيء برغبه. لكن انا اعطيت ابني الشيء اللي بده اياه. كنت اطلعه من مرضه؟ لا ما بدي ولا طلع مني. لكن رحمة رب العباد هي اللي بتنزل على كل البشر برحمته. اولاد الاثنين الحمد لله رب العالمين بأتم الصحة والعافية. فمن هذاك اليوم اخذت قرار انه لا للوظيفه. كانت بداياتي بالشركه القديمه الاولى اللي بدخل فيها بالنتورك ماركتينج. كنت معطيها كل الاهتمام وبعد الظرف هذا اعطيتها حياتي مشان اولادي. هذا الشيء اللي حكى عنه مستر احمد. مشان الله لا تخلوا حلمكم سياره ولا فيلم. خلي حلمك ابنك اخوك امك اختك